السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان، شاهدوا معايا، شوفوا سبحان الله العظيم هاد القردة الإخوان، شوف كيفاش كيشتغل. شوفوا الإخوان كيفاش كيمشي يتقدى ويسخر لهم. شوف كيفاش هز الدلاحة قداش الإخوان. شوف الإخوان، أنا ما نقدرش نهزها، وشوف تبارك الله كيفاش هزاها. شوف سبحان الله العظيم، شوف الخدمة اللي كيخدم هاد القرد، راه ما كيخدمهاش البشر. شوف الإخوان كما كتشاهدوا، هو جبد هاد المعزة هادي. شوف يا اخوان، غادي يربطها مع هاد الكروسة وغادي تجرها. شوف الأفكار عنده. شوف الإخوان، هذا راه عنده شي دماغ الإخوان، عنده شي أفكار كيطيحو عليه بحالو أولا أكثر من البشر كاع. شوف الإخوان، صراحة هاد القرد خطير. شوف سبحان الله العظيم، شوف شنو كيعمل هاد القرد. أو ركب. شوف هاد المعزة ردها بحال شي بغلة الإخوان، تا هي مربية ومساعداه. شوف هو راكب غادي كيتسارى، مشى وصل للصخرة. شوف كيفاش رباو هاد الناس، كيسخر ليهم وتقدى ليهم. شوف هذا راه كيدير شي حوايج ما يديرهمش البشر الإخوان. شوف التربية كيفاش رباو هاد الناس. شوف حتى هاد المعزة هادي ولات مولفة كتجر هاد الكروسة. سبحان الله سبحان الله، تكيه القرد، تكيه بزاف. شوف راكب تا هو شاد سايق. شوف الاخوان، هو جايب الصخرة لهاد الناس. شوف هاد اللحية الاخوان جابها وقيلا يبيعها، يمكن هو جابها لهاد السيدة هادي ولا شنو، دخل بها هاد ال marché. شوف سبحان الله العظيم، شوف كيشوف واش غيساعدو شي واحد ولا ما يساعدوش. شوف هي ما يشوف هذيك المرا باش تساعدو، زعما ما كاينش اللي يساعدو. شوف كيتقاتل مع ديك الدلاحة باش يهزها، والدلاحة ثقيلة. شوف كيفاش غادي يهز لها ديك الكروسة، راه ثقيلة الاخوان، ولا تكون واحد 20 كيلو هنا وكتر. شوف الله الا نزلها. شوف الاخوان يديرها في الصندوق. شوف سبحان الله، جابها بحال شي واحد هنايا. هاد الناس تيبيعو ال dessert، قلب على هاد السيدة هادي كيتسنى الفلوس او تخلص منها. شوف راجع، كان زرع الدلاح في الجردة، حيدها وجابها باعها في هاد ال marché. هو ولا رجع خدام على راسو. شوف الهضرة اللي ما تيهضرش، اما الخدمة تيخدم صراحة، تيخدم سبحان الله العظيم. وشوف حتى هاد المعزة هادي مسخرها الله، مساعده كتجر الكروسة. شوف غادي كيجري بواحد السرعة ومسربي. شوف الاخوان سبحان الله العظيم، مسربي ما كاينش. شوف كاينش ال retard عنده. شوف الجرا، شوف لكن غير جرا الاخوان ما تيرصاش. شوف سبحان الله العظيم، شوف غيتمشى في الطريق ما عندوش المشكل. هو غادي يمشي يوصل الفلوس واقيلا، ولا بغا يتقدى عاوتاني شي حاجة من هاد القيصرية. جي عند هاد مول الماعن بغا ياخد شي حاجة، يمكن بغا ياخد البانيو. شوف البانيو شرا الاخوان قداش. شوف سبحان الله العظيم، شوف الاخوان طريقة باش غيشرج هاد البانيو. سبحان الله العظيم، هو شرجاه. شوف هذاك البانيو كبير مع الكروسة كلها، ما لقالوش الحل فين غادي يركب هو. شوف فين راكب، شوف فين لاصق الاخوان. شوف خطير، عنده شي افكار خطير، كيعذب هاد المعزة هادي معذبها. شوف ثقيل عليه واقيلا داك البانيو، عيات مسكينة باش تجبد. شوف فين ركب. شوف طلع الفوق وحاضي. شوف ها هو الخفافي خفيف. شوف كيفين لاصق، خطير الاخوان، خطير هاد القرد هذا خطير. شوف تيطيحو شي افكار الفله. شوف كيفاش غادي، واش كيعجبني مسربي الخدمة عنده بسرعة، مكاينش ال retard نهائيا. شوف الاخوان غادي في هاد المكان، ها هو جاب هاد البانيو لهاد الجردة، ما عرفتش شنو غادي يدير. شوف ها هو غادي ينزل هاد البانيو. عنده الفلاحة هنا مقابلة الجردة هادي تيفلح فيها. ها هو غادي يحيد الكروسة باش تلقى ديك المعزة تمشي تراعى. شوف كيجبدها، شوف ها هو حيدها صافي. عتروس هذا ماشي تا معزة، عتروس جدي. شوف حيد له ديك القنبة باش يمشي. شوف كيجر، شوف شوف شوف، شوف كيجر. شوف الاخوان غيربطو. خطير خطير الاخوان، خطير هذا والله العظيم. داك شي حوايج كيديرهم سبحان الله العظيم. تكي تكي، شوف الذكاء اللي عطاه الله. ها هو رخاه. شوفوا الجردة هادي فيها كلشي، هاد الدراهم خضر هنايا. شوفوا راني قداش. شوف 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 شحال التمارة اللي كيضرب. شوف الاخوان الجردة عندو صراحة في مستوى زوين. هو جيب كروسة ما شنو بغا يدير. خطير خطير، شي افكار عندو كيخطط. ها هو مشى جاب tuyau اخوان، وقيلا بغا يعمرو بالماء. شوف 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 شنو كيدير. شوف شوف طريقة باش كيخدم وطريقة باش كيسربي، واخا ما قادش ولكن يدير كتر من جهدو. شوف tuyau تقيل عليه وكيتقاتل معاه. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. هاد القرد هذا الاخوان اول مرة ما كانش هاد القرد يخدم بحالو بحال البشر. شوف سبحان الله العظيم، شوف طريقة باش يطلق الماء. الماء طلقو، الجردة كتسقى. شوف شوف الاخوان سبحان الله العظيم، افكار عند هاد القرد سبحان الله العظيم. شوف اي الهضرة اللي ما تيهضرش، ما عارف شنو كيدير. هو كيعمر هاد البانيو سبحان الله. هذا راه يكون عندك في الدار خدام صراحة. اخوان وصلنا لهذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.